شوفوا معايا، مغربي غيدير براسو يهودي وغيخدع واحد اليهودية وغيبقى معاها مده ديال 9 سنين وغيجمع فلوس صحاح على ظهرها. هذا المغربي هذا كان حارق في باري وكان كينعس عند شي صحابو في سان دوني، وصحابو كانوا كيفيقوا الصباح بكري يقولوا ليه مشي قلب على خدمة في ال centre ديال باري. وبالفعل كان كيمشي لل centre ديال باري كيقلب على خدمه، وتلاقى واحد النهار مع مغربي واحد اخر. هذاك المغربي قال لي شوف، قال لي انت يا عينيك زرقين والشهب وبيض، كتبان بحال شي يهودي. قال لي راه واحد ال restaurant تمايا موالي يهود، قال لي مشي تمايا قول لهم باللي اصلك يهودي وهذا، ربما يخدموك، ربما يسلفوك، ربما يدوروا معاك، مشي جرب. هو ماشي من العاكزين، مشى. كتبان ليه اليهودية بنت مول الشي مقابله تما ال restaurant هذا. مشى دبر في واحد السلسلة فيها نجمه داوود، étoile de David، ودخل طلب consommation. هذيك جات لعنده على اساس client، قالت لي vous êtes juif؟ وهذا قال لها ايه انا راه يهودي. وشوفوا الخطة اللي دار لها، قال لها باللي باه خلى مو حامله به وباه مشى لكندا وما بقاو عرفوا عليه والو، صافي غبر، ما بقى كيتلف، ما عرفوا واش مات واش هذا. وامو مع المدة بغات واحد المسلم وتزوجت به، وهذاك المسلم عطاه الكنية ديالو هو، يعني عطاه الكنية وسماه. وهذا قال لها باللي فاش وصلت ل 20 ans الوالدة صارحتني، قالت لي باللي راه باك يهودي وهذا راه ماشي باك وكذا وهذا. قال لها وانا تصدمت، قال لها وجيت في قوارب الموت حارق بكثرة الصدمه، حرقت، كنت غنموت في البحر وهذا. ودابا انا وصلت لفرنسا واول وحده كنصارحها بهذه الحقيقة هي انت، لانك يهودية وانا يهودي وهذا. شوف الخطة اللي دار لها، هي بقى فيها وكذا. داتو لواحد الاستوديو ديالها، لانه باها كان عنده les appartements، واحد استوديو في ال centre ديال باري. قالت لي انت نعس هنا ودوش وكذا و ne te préoccupe pas، ما دير فراسك والو هذا. وبدات كتهلا فيه، يعني شرات لي حوايج زويونين وهذا، وقالت لي شوف، غتبقى تاكل في ال restaurant وبقى تعاوني في la terrasse، نخرجوها في الصباح وبالليل تعاوني ندخلوها وهذا، وراه غنتهلا فيك. وبالفعل كتعطيه 100 الاورو، 150 الاورو في النهار وهذا، واكل شارب ناعس فابور وهذا. ولات كتبغيه، تصاحبت معاه. قالت لي انت، هو كان صغر منها ب 12 عام، قالت لي انا ما نقدرش نتزوج بك ولكن نقدر ندير معك une relation وهذا، ونرتاحيت ليك وهذا وكذا وهذا. المهم صافي، السيد بقى هذا كذا معاها. هو كان قبل ما يجي la France كان عنده صحابو في سان سيباستيان، كان مشى لعندهم شي مرة وهذا وداروا ليه شهادة السكنه. فاش تفتحوا الاوراق في l'Espagne رجع هو لسان سيباستيان ودار الاوراق ديالو. مشى عند شي واحد عنده الشاورما، عطاه 3000 اورو، قال لي انت دير لي ال seguro social وهذا وهذا وانا غندفع الاوراق. وبالفعل شد الاوراق وكذا، وبقى كيتعامل مع هذاك السيد، بقى ديما كيخلص ليه، هو كيعطيه الفلوس وهذا، والاخر كيدير ليه ال seguro هذا باش كيجدد الاوراق ديالو هذا. ولكن هو بقى عايش مع هذيك اليهودية في la France. المهم مده ديال 9 سنين هو جمع فلوس وهبط للمغرب، كان شرا واحد الدار في المغرب وهذا. ارى لي كيفاش غادي يحصل. هو كان نهار الجمعة كينزل، كيجيو عنده شي صحابو قدام الباب ديال العمارة فين كان هو تما ساكن في هذاك الاستوديو، هازين السجادات ديال الصلاه، كيبقاو يهضروا معاه وكذا وكيهزموه بالطوموبيل وكيمشيو. المهم واحد السيدة تما ساكنة كتشوفو، كيسلم عليها هذا bonjour وكذا كذا. هي واحد النهار تلاقات مع اليهوديه، قالت لها واش انت مجوجه بمسلم ولا هذاك صاحبك مسلم؟ قالت لها لا. قالت لها راه كنشوفوا مع المغاربه. قالت لها راه juif marocain. قالت لها لا، ولكن راه كنشوفوا نهار الجمعة بالسجاده الصلاه. المهم السيدة هذيك اليهودية ذكيه، لحقاش هو دائما نهار الجمعة كيطفي التليفون ما بين ديك ال 11 والجوج وهذا، وهي بحال عاقت به. المهم ملي تلاقات معاه جا دار ديك الدخلة بالليل، ديك ليلة طوف وهذا، ليلة سعيدة زعما وهذا، زعما راني هذا. هي تقول لي شوف، قالت لي تكمش معايا، قالت لي دابا صارحني، قالت لي انت واش مسلم ولا كتكذب ولا كيفاش قضيتك؟ صافي هو يبدا كيبكي، صافي بدا كيبكي، قال لها ايه بصح وراني كذبت عليك تحت الظروف وكنت حارق ومزير وهذا وبدا. المهم قالت لي انت كذاب، صافي dégage، هز حوايجك. طبعا هو كان جامع فلوس وكان عنده واحد البنك ديال سانتاندير في سان سيباستيان مفرقع بالفلوس. هز الطوموبيله ديالو، هز يعني ال maletas ديالو هذا ومشى في حالو لسان سيباستيان. دابا راه فتح واحد المحل ديال الخضرة في سان سيباستيان، تزوج بواحد المغربية وهذا. ولكن هو كيأنبو الضمير ديالو على انه كذب على هذيك اليهوديه. قال لي انا بغاني نحكي القصة ديالو باش يشوف التعاليق ديال الناس، لانه معذب نفسانيا. انا يا صراحة قلت ليه باللي الفلوس ديالو حلال، لانه هو كان كيخدم. كانت مرة مرة كدير الفيلا ديال بواه، كيقطع الجرده، كيصايب، كيصبغ ليهم، الا احتاجوا في شي حاجة كيقضيها ليهم، كان كيدخل la terrasse، كينظف ال restaurant. يعني الفلوس ديالو كانوا حلال، ولكن انه يكذب على السيده، وهذا هو المشكل اللي دار. ما كانش خاصو يكذب، كذب عليها وخلاها يعني تثق فيه، وهذا هنا هو كيتسمى غلط. وبغينا نشاركوا معكم هذه القصه، وتحية للجميع وشكرا.